تنساونيش، الله يسهل عليكم، من les likes ومن ال partage، وخليو لي les likes، ما كنلقاش، خليو لي تعاليق، ما كنلقاش التعاليق بزاف. خليو لي التعاليق، خليو لي الاراء ديالكم او شي سؤال او استفسار نجاوبكم عليه بكل فرح. السلام مشاهدي الكرام، السلام متتبعي الاوفياء الغاليين على قلبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ فيديو جديد، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال نتوما وليداتكم العائله ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا كنقي في البلبوله، لحقاش غادي نشارك معكم اليوم الكسكسو ديال البلبوله على الطريقه البيضاويه. الكسكسو اللي كيجي البلبوله كتجي بنينه ورطبه وكتجي ما نقول لكمش الزبده. اللي ما عمرها ما دارت هاد البلبوله هادي اليوم غادي تعلموا ليها، غادي نشرحها لكم مزيان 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 وغادي تشوفوا كل شيء في الفيديو وفرجه ممتعه. هنايا البلبوله راه نقيتها، لا تكون فيها شي حاجه كحله او شي حاجه، المهم كتنقيوها ضروري وكتغسلوها. البلبوله ال moyenne ماشي الرقيقه وماشي الغليظه، ديك المتوسطه. هنا راه غسلتها شي 3 المرات ولا 4 المرات، وكتخويو داك الماء ديال الغسيل لحقاش كيكون فيها النخاله ديال الشعير. ودرت لها السلوفان وخليتها كتشرب، ودرت لها عمرت عليها الماء فاتها غير شويه ماشي بزاف. هنا واحد 2 بصلات انا قطعتهم شرائح وشحرتهم مزيان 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 مع الملحه حتى هبطت ديك البصله وبدات كتعسل وتقلات مزيان. عاد زدت اللحيمه، المهم اللحم كيبقى على حساب الاسره ديالكم. هنايا شحرت حتى اللحم تا هو تشحر مع البصله. عاد زدت مطيشه، هنا واحد 3 مطيشات كبار هنايا حكيتهم. هنايا درت شويه ديال، غندير العطريه، شويه ديال الابزار، غير الابزار ما كنديرش بزاف، غير بحال دابا يا غير نص معلقه هكاك. ودرت معلقه كبيره ديال الكركم، ودرت معلقه كبيره ديال الزنجبيل. ها هو يا الكركم الطبيعي البلدي مطحون. وهنايا غادي نخليهم حتى يتشحروا مزيان مزيان باش كتجينا ديك المريقه خاطره ومعلكه. ها نتوما شوفوا ملي تشحرات مطيشه، شوفوا ما بقاش فيها حس الماء واختارت المريقه هي خاطره من الاول. هنا غليت واحد هذا الغلاي او مقراج، عمرته بالماء، طيبته الماء طايب غليان باش كتمرقوا هاد الكوكوط هاد ديال الكسكسو. المهم هاد الطنجره هنايا راه شربات الماء كيف ما كتشوفوا معايا، هي شربات وغادي نخليها واحد شويه حتى بحال تنشف شويه، واحد شويه. عاد غادي ودرت ليها الملحه كذلك ضروري الملحه كتبقى حسب الذوق. المهم القاعده هي ان ما تكثروش الملحه باش ما تجيكمش حاجه مالحه، كديروا الحاجه الملحه شويه ناقصه باش منين كتذوقوا كتعادلوا الذوق، كتزيدوا مليحه ولا اللي كياكل الناقص ولا اللي كياكل الزايد. المهم انا كناكل الملحه ناقصه. هنا راه عمرتها في الكسكاس، ها هي صافي غنديرها في كاس، درتها تفور الفوره الاولى. ها نتوما ردوا معايا البال لان غندير ليها 3 الفورات، كل تفويره ديروا ليها نص ساعه، كل تفويره ديروا ليها نص ساعه. هنايا عندي اللفت المحفور، ها هو 3 لفتات محفورين، 2 لفتات بيضين و2 لفتات صفرين. انا كنبغي الخضره في الكسكسو، كنبغي الخضره في الكسكسو صراحه. هنايا هاد les choux راه كنديروا les choux كتير، غير هذاك قطع ليا واحد النص ما شفتوش، غير نصيص صغير. المهم انا les choux كنحلو في الماء، كنحلو مزيان وكنغسلو من الداخل لحقاش كنخاف منه صراحه. انا راه مالفه كندير كثر من هاد الطريفات هادو، وعطاني دار ليا النص ولكن كنسحبني كبير، الساعه ملي جيت للدار لقيتو صغير. المهم هذا غير بين قوسين. والقرعه الحمراء، القرعه الخضراء، وغندير بطاطا حلوه، غندير المهم غتشوفوا كلشي. هذه الفوره الاولى، ها السر فين كاين؟ السر كاين في المغرفه، المغرفه ثم المغرفه. بحكم انها سخونه طيبه غادي ندير المغرفه. والسر الثاني هو ما كديروش لها الماء بزاف بحال الكسكسو، هي ماشي بحال الكسكسو، هي ما كتشربش بحال الكسكسو، كترشو غير شويه ديال الماء وكتمعكو بهاد المغرفه هادي. بحال هكا. كتمعكو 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 مزيان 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 مزيان، وكتعاودوا ترشوا الماء. ترشتي، انا كنرش غير بشوية، وكنعاودوا عاوتاني كنبقى نمعك فيها. المهم كنمعك فيها حتى كتقول لي بركة عليا. كنبقى نمعك وكنشوف راه كنشتوني كنقلبها، الا هي نشفات كنعاود نزيدها ثاني شوية ديال الماء ونعاود نمعك عاوتاني. منين كتشبع تشرب الماء كتشبع، هي كتلقيها هكا فحال فازكه صافي، ما كتبقايش تزيدي ليها الماء نهائيا. ملي كتفزك في يديك ما تبقاوش تزيدوا ليها الماء صافي. هنايا معاك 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 حتى كنسالي الرشان ونسالي كلشي صافي، وغنخليها تشرب. هانتوما هاد النصائح هادو اللي كنقول خذوهم بعين الاعتبار، ماشي ديك الساعة تردي لها في الكسكاس، لا غتخليها هي هنايا. شفتوا انا غادي نغطيها وغنخليها، من غادي نجي نشوف غتشوفوها هي مشربه، شربات ما فيها لا ماء لا حتى شي حاجة. لحقاش الا خليتو فيها الماء، سمعوا، الا خليتو فيها الماء راه ما غاديش يطلع لكم الفار، هاد الفوار ما غاديش يطلع، غاديش يطلع، عرفتي؟ غادي تسدوا داك التقابي ديال الكسكاس وبالتقل وبالماء وما غاديش يطلع الفوار نهائيا. والكسكاس بلاتي، النصيحة الاخرى، الكسكاس منين تخويوه تغسلوه، الكسكاس تغسلوه اخواتي باش دوك التقابي تحلوا داك البلبوله او الكسكسو بجوج اللي بقاو في التقابي كيتحيد. المهم رجعنا هنا للطنجره الكوكوط. هنا راه دقت لقيتو ناقص من الملحة، زدت مليحة وزدت شوية ديال الفلفل الاسود، شوية ديال الابزار باش يبان ليا، واخا راه ما جاش فيه حس البزار واخا هكاك لان ما كنكثرش. وزدت عاود مطيشه عاود محكوكه، زدت مطيشه اخرى محكوكه، درت شوية ديال القزبر ومعدنوس حزيمه هكا، وزدت هاد الزيت ديال اسبانيا هو هذا اللي كتشوفوني كندير منه. راه غادي يجي للمغرب، انا راه المهم جابوا لي شي حد، ولكن راه غادي قالوا غادي يجي للمغرب صافي. كدير القرعة، كدير ملي كيطيب سميتو ديك الخضرة اللي رمينا على اللحم، كيطيب حتى كطيب الخضرة. ملي كنجيو هنايا هي الفوره الثانية كنرميو القرعة وقرعات بجوج وبطاطا حلوة والبطاطا، لان كاين عندي ولدي وبنيتو وليدو كيبغيو البطاطا. هنا عاوتاني هنا المعيك عاوتاني نفس الطريقة. شوف راه كل فورة كنمعكها هكا ضروري ضروري. الا ما تمعساش هكا، لا ما تمعكاتش بحال هكا راه كتجي قاصحة وما كتشربش لينا حتى نقطة ديال الماء. انا كنرش وانا كنمعك، انا كنرش وانا كنمعك. انا تعمدت ندير لكم نخلي لكم الفيديو هكا بكل التفاصيل باش الا جربتوها تجيكم زوينة. وكتبوا لي في التعاليق اللي جرباتها تكتبها لي في التعاليق. هنايا صافي درتها في الكسكاس، غادي نردها تفور صافي. راه كملت درت جوج فورات صافي كملتهم. هذه الثالثة راه معكتها بلا ما نطول عليكم، هنا راه معكتها وكلشي. هنا غندير الزيت بالطريقة ديال الوالدين ديالنا، بقيت كندير في هذيك كتخرج غير بشوية. هنا الطريقة ديال الوالدين كانوا تيتخوي امي الزيت في يديها وكديروا بحال هكاك. هنايا ها هي نتوما كتشوفوا، انا غنوريها لكم. راه اصلا راه صافي راه رطابت زعما صراحة زوينة. انا كندير ليديا هكا، الله يسمح لينا من العيالات وصافي. عرفتي راه حامية سخونة سخونة سخونة، عرفتي حرقاتني في يديا، وانا خاصني نصوبها. واخا كتحرقك كتصوبيها باش حنا اش غادي نقول لكم، بحال ديك الشمعة اللي هي كتحرق باش كتضوي على ناس اخرين. الحمد لله، اللهم لك الحمد، هذه سنة الحياة. انا شفتوني رميت غير النص، راه رميت غير النص باش طلع ليا، لانها تقالت عمرات بالماء وتقالت. ها نتوما شوف انا قربتها، شوف راها صافي رطابت تقالت. درت عين النص تيطلع ليا الفار، عاد غنزيد النص الاخر. ها هو شتي، ها هو الفار طالع دابا. غادي نزيد، عاد غنزيد عليه، انا زدتو دابا. ها هو عاد زدت هذاك النص الاخر، الفوار طالع زعما ما كاين حتى مشكل. هنا في الثالثة كندير لها هاد السربيته باش هذاك الماء اللي ديال البخار، داك البخار اللي كيطلع يشد يبقى في السربيته، ما يرجعش ليا عليها، لحقاش هي راه ما تتبغيش الماء بزاف. صافي هذه هي الحطه، صافي هذه هي الاخرى. انا دابا صافي غادي نسقي ونقول لكم سخفت بالهضره، لان عرفتي الهضرة مع الفيديو مسرع، ما نعاودش لكم. كتسكى في دقيقتها، ما تخليوها لا تبرد ولا تبرد ولا والو، كتسكى سخونة ديك الساعة كتسقيها ديك الساعة. الا خليتيها بردات ما غتشربش ليك نهائيا، ما غتشربش لك نهائيا المرق او هذا البلول او الروا اللي تنقولوا حنايا. صافي كتهزي من الفوق. المهم كاين بعض البنيتات مبتدئات حتى هما كنوضحوا لهم الامور. كتهزي من الفوق ديك المريقه كتكون خاطره وزوينه، كتهزيها من الفوق هي الاولى. صافي كتستفي الخضيره ديالك وبالصحه والراحة. وكان هذا هو الفيديو ديالي. خليو لي التعليق، خليو لي الاراء ديالكم او شي سؤال او استفسار نجاوبكم عليه بكل فرح. هنايا ديك البطاطات راهما هي هذوك البطيطات درتهم في الطبسيل بوحدهم. ها هي البلبوله بكل تفاصيلها، واللي جرباتها وصدقات ليها وجاتها زوينة تقول لي الله يرحم الوالدين. وما تنسونيش كما قلت لكم les likes، من ال partage، من الاشتراك في القناة، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديال نجاة، ديال قناة مع نجاة. إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. يا لالا.